شفنا لو طابلو ديال لي كيسيون اي لي ريبونس، لو طابلو ديال الاسئله والاجوبه اللي خاصه بلا بواط ميرفي. دابا غادي نشوفوا لو طابلو ديال لو ديرني جور دا كونداني ديال فيكتور هيغو. لو ديرني جور دا كونداني لو رومون اتيز ديال فيكتور هيغو، طابلو ديال الاسئله والاجوبه. نهار الامتحان، نهار الجهوي ان شاء الله، اللي كنتمناو التوفيق لجميع التلاميذ ديال اولى باك ديال المملكه العزيزه، اللي كنا خصنا نتضامنوا باش المستوى الثقافي يترفع بها ويحيد المستوى ديال الاهانه المنحط اللي كتر عبر المواقع وتغلب الثقافه ان شاء الله. الوغ من بين الاسئله اللي غادي تلاح ديال هذا الطابلو، انا عطيتكم الاسئله كلها اللي كتخص لو ديرني جور دا كونداني، وهما غادي يلوحوا لكم منها 4 ولا 5. انا عطيتكم كل شيء باش اي سؤال تلاح غادي يكون عندكم الجواب ديالو. غيقول لك عطيني لو تيتر دو لوفر. لو تيتر دو لوفر عنوان العمل، لوفر هو العمل، يعني العمل الروائي ديال فيكتور هيغو اللي هو لو ديرني جور دا كونداني. لو ديرني جور دا كونداني، اخر يوم لمحكوم، محكوم بالاعدام. Le dernier jour d'un condamné, كنسطر عليها وكنديرها entre guillemets. Je souligne le titre et je le mets entre guillemets. يعني كندير le titre entre guillemets et je le souligne. كنديرو entre guillemets وكنسطر عليه. غيقول لك اعطيني l'auteur de l'œuvre. L'auteur de l'œuvre. L'auteur de l'œuvre اللي هو مؤلف العمل الروائي. المؤلف ديال العمل الروائي ديال le dernier jour d'un condamné هو فيكتور هيغو. فيكتور هيغو. Alors, غيقدروا يطلبوا منا لا دات دو نيسانس. لا دات دو نيسانس يعني تاريخ الولاده. تاريخ الولاده ديال فيكتور هيغو سي 1802 فين بيزانسون. بيزانسون. فيكتور هيغو تولد في 1802 بيزانسون. من بعد تاريخ الولاده يقدر يقول لك اعطيني لا دات دو ديسي. لا دات دو ديسي ça veut dire تاريخ الوفاه. ديسي هي الوفاه. التاريخ ديال الوفاة ديال فيكتور هيغو سي 1885 باريس، 1885 في باريس. من بعد رحلة أدبية ثقافية ديال فيكتور هيغو توفى في 1885 باريس، يعني عاش 83 سنة. لو جونغ ليتيرير، يقولك عطيني لو جونغ ليتيرير، النوعية الأدبية ديال لو ديرني جور دا كونداني. النوعيه الادبيه لو جونغ ليتيرير، النوعيه الادبيه لو جونغ هي النوعيه ليتيرير الادبيه. لو جونغ ليتيرير ديال لو ديرني جور دا كونداني سي ان رومون ا تيز. ان رومون ا تيز، رومون هي روايه، ا تيز لها فكره. ان رومون ا ايدي، ا ايدي يعني هاد الروايه عندها فكره. الفكره ديال الروايه اللي كان تيدافع عليها فيكتور هيغو هي إزالة عقوبة الإعدام من الأحكام، أبوليغ لا بان دو مور. يعني رواية عندها فكرة، غومو أتيز رواية عندها فكرة. الفكرة ديال الرواية اللي كانت يدافع على فيكتور هيغو في الغومون هي لابوليسيون دو لا بان دو مور. لابوليسيون دو لا بان دو مور يعني إزالة عقوبة الإعدام، داكشي علاش سميناه ان غومون أتيز. غادي يقدر يطلح لكم السؤال يقول لك عطيني لو تيب ليتيرير. لو تيب ليتيرير يعني الشكل الادبي. كاين الفرق ما بين النوعيه وما بين الشكل. النوعيه قلنا اغومو اتيز، الشكل اللي هو لو تيب ليتيرير ناراتيف ديسكريبتيف، لان هنا البطل ولا الحاكي ديال لو ديرني جور دا كونداني هو كيحكي لنا وكيوصف لنا المعاناه ديالو لان دار جريمه قتل وتحكم بالاعدام. اذا المعاناه ديال فكره الاعدام اللي كيحس بها كيوصفها لنا وكيحكيها لنا. ناراتيف ديسكريبتيف كيحكي لنا على المعاناه ديالو وكيوصف لنا. اذا لو تيب ليتيرير ناراتيف ديسكريبتيف. غيقول لك عطيني لا دات دو باريسيون. لا دات دو باريسيون يعني لا دات اللي بان لينا فيه خارج الوجود لو رومون اتيز ديال فيكتور هيغو. لا دات دو باريسيون سي 1829 1829 1829 تاريخ ديال الظهور ديال لو ديرني جور دا كونداني سي 1829. غيقدر يقول لك عطيني لو ناراتور. الوغ لو ناراتور شكون هو الحاكي ديال الروايه؟ الحاكي هو لو كونداني امور. الحاكي هو لو كونداني امور، هو المحكوم بالموت. هذا المحكوم بالموت هو اللي كيحكي لنا في الروايه. الوغ لو ناراتور سي لو كونداني امور، محكوم بالموت. يقدر يسولكم نهار الجهوي يقول لك عطيونا
autre œuvre du même auteur autre œuvre du même auteur autre œuvre روايات أخرى لنفس المؤلف. شفت لقيت لكم هنايا حطيت لكم غير جوج ديال الروايات باش تبقاو عاقلين عليهم. الروايه الاولى اللي هي لي ميزيرابل البؤساء، روايه مشهوره راكم شفتوها، رسوم متحركات، مثلات افلام، مثلات مسلسلات، القيمه ديالها هنا لي ميزيرابل البؤساء، روايه من الروايات ديال فيكتور هيغو. نوتردام دو باري سيدتنا اللي في باريس. هاد نوتردام دو باري اسم ديال كنيسه، بنايه معماريه راقيه تيجيو ليها السواح توريست من العالم باش يشوفوا هاد البنايه ديال نوتردام دو باري اللي كاينه في فرنسا. هاد الاسماء بجوج اسماء ديال روايات ديال فيكتور هيغو. اللي طلبوا منكم قالك عطينا روايات اخرى لنفس الكاتب، يعني هنا ما ديروش ليهم لو ديرني جور دا كونداني، هذاك راه عندكم خاصكم تجيبوا روايات اخرى. اذا حطيت لكم هنا غير جوج باش يتحفظوا لكم يجيكم ساهلين في الحفاظه. كاينين لي فو دو طون، كاين اوديسي بالاد، كاين لي زوريونتال، ولكن هنا جبت لكم غير جوج اللي يكونوا ساهلين في الحفظ، لي ميزيرابل البؤساء ونوتردام دو باري. هنا لو ناراتور كيكتب، هاد لو كونداني تيكتب قلنا كيحكي وكيوصف كتابه. اش كيكتب هاد لو كونداني، هاد لو ناراتور اش كيكتب لينا؟ الوغ تيكتب هنا غادي يقدر يقول لك qu'est-ce qu'il écrit le narrateur ولا qu'est-ce qu'il écrit le condamné, qu'est-ce qu'il écrit le condamné. alors هنا درنا ce qu'il écrit le condamné، ما يكتب le condamné. هنا le narrateur ولا le condamné écrit son journal de souffrance. le narrateur اللي هو المحكوم بالإعدام ولا هو الحاكي écrit يكتب son journal de souffrance، يكتب يومية معاناته. يعني محكوم بالإعدام إذا عنده معاناة كبيرة، إذا تيكتب هاد المعاناة ديالو. في الأول كان باغي الكتابة ديالو باش يتونس بها من لي سوفرونس، ولكن ولا عنده هدف آخر أن الكتابة ديالو تقدر تحمي ولا تقدر تحيد عقوبة الإعدام اللي غادي تحكموا موراه. واحد شويه قالك لا أنا بغيت أنا اللي نتنقد، بغيت الكتابة ديالي تساهم في إزالة عقوبة الإعدام. إذا هنا لو كونداني écrit son journal de souffrance، المحكوم يكتب يومية معاناته. إذا لا طلبوا منا سو كي ليكري لو كونداني. غيقول لك عطيني ليبوك دي زيفينمون. ليبوك يعني الزمن ولا الحقبة ديال الأحداث، لي زيفينمون الأحداث ديال الرواية فوقاش كانت. إذا عرفنا أن لا دات دو باريسيون سي 1829 سي 1829. قلنا دائما الارقام الاولى كنزيدوا عليها واحد كتعطينا 19. اذا هنا 19 سيكل. اذا هنا فين غادي نجاوبوا على ليبوك دي زيفينمون، يعني زمن الاحداث سي لو 19 سيكل. 1800 راحنا دخلنا في القرن 19 والرومو تكتب في 1829 1829. الوغ سي لو 19 سيكل. هنا طلبوا منا ليبوك دي زيفينمون. فين ما نسمع ليبوك نفكر في القرن منين غناخذو؟ من تاريخ الكتابه. الارقام الاولين كنزيد عليهم واحد كيعطيني القرن. اذا قلنا 1829 ديك 18 كنزيد على 1 كتعطيني 19. اذا هنا 19 سيكل القرن التاسع عشر. هنا قالك الا قالك عطيني لو جونغ كتقول له ان رومون اتيز. يقول لك عطيني لا تيز. اشنو هي هاد لا تيز دو لوفر، فكره العمل الروايه، العمل ديال الروايه ديالنا لو ديرني جور دا كونداني. الفكره ديالو لا تيز ديالو هي ابولير لا بين دو مور. ابولير هي ازاله لا بين عقوبه دو مور الموت، لان هنا لو كونداني محكوم بالموت وفيكتور هيغو عطانا هاد المعاناه باش يساهم في ازاله عقوبه الاعدام. اذا هنا لا تيز ديال الروايه، لا تيز الفكره العامه ديال الروايه سي ابولير لا بين دو مور. فوالا هذا الطابلو ديال لي كيستيون اي لي ريبونس ديال لو ديرني جور دا كونداني لو رومون اتيز دو فيكتور هيغو. لا تلح لكم شي سؤال من هاد الاسئله هنا الاجوبه ديال كل سؤال، وكنتمنى ان يكون عندكم اهتمام بالدروس واهتمام بالروايات باش الانسان يقدر يجاوب نهار الجهوي ان شاء الله. هادشي اللي كنتمنى التلاميذ ديال المملكه العزيزه الغاليه ان شاء الله.